السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نحاولوا أننا نشوفوا مرة أخرى كيفاش أننا نديروا صحيح وضعية التسجيل فيما يخص الدورة الخريفية. كذلك غادي نحاولوا أننا نشوفوا ونتكلموا على المشاكل اللي كيلقاوهم الناس اللي ما كطلعش لهم لانسكريبسيون يعني هذا العام هذا. بالاضافه كذلك اننا غادي نحاولوا نشوفوا فين كنلقاو لي ريبونس على لي ريكلاماسيون اللي كيتداروا باش انهم يتصحوا وضعيه التسجيل. غنشوفوا كذلك كيفاش كنشوفوا الجروب اللي عندنا، وكذلك كيفاش كنشوفوا يعني لومبلوا ديالنا ديال هذا العام هذا. دونك بيان سور باش اننا نبداو على بركه الله غير خصنا اننا ندخلوا البلاتفورم ديال لي زانسكريبسيون د ريزولطا اللي هي ولات معروفه بالنسبه لينا. الناس ديال اس 1 ولا الناس الجداد غادي نحاولوا اننا نخليو لهم لو لين يعني في الصفحه. دونك هنا اول حاجه غادي نحاولوا اننا نتكلموا فيها هما الناس اللي ما عارفينش لو نيميرو ابوجي ديالهم، فكيكفيهم انهم يكليكيو على شيرشي كود ابوجي. ابري يعني كيدخلوا يعني سين اللي هو الرقم ديال الباك ديالهم مع لو نون والبرينون ديالهم بشكل صحيح. ابري كيكليكيو على شيرشي وهكا كيتعطاهم لو نيميرو ابوجي ديالهم فقط. بالنسبه للناس اللي كيدخلوا هاد لي زانفورماسيون هادو وما كيبانش لهم لو نيميرو ابوجي، هما يعني جوج ديال الحالات. هما كذلك ممكن يكونوا الناس القدام يعني اللي ديجا خداو لو نيميرو ابوجي ديالهم. كذلك غنلقاو في هاد الحاله هادي الناس الجداد اللي يعني باقي ما دخلوش في السيستم، يعني خاصه الاغلبيه ديال الناس صحاب الاس 1 اللي يلاه داروا لانسكريبسيون هذا العام. فالحدود هذه اللحظه هذه اللي هي لو 39 يعني 2021 يعني باقي ما دخلوش للسيستم، وبالتالي باقي ما غيكونش عندهم لو نيميرو ابوجي. دونك انا غدوز واحد يعني 2 لا 3 جور هكا غيوليو كذلك يعني داخلين السيستم، وهكا غيوليو كذلك عارفين من خلال الطريقه هذه كيفاش يحصلوا على النيميرو ابوجي ديالهم فقط بادخال سين لو نون برينون ديالهم. دونك هذا فيما يخص هذه النقطه هذه. دونك غنرجعوا للبلاتفورم وغادي نحاولوا اننا ندخلوا للبلاتفورم ديالنا. دونك غندخلوا لو نيميرو ابوجي، ابري كذلك كندخلوا لا دات نيسونس لا، ابري كنكليكيو على شيرشي. دونك هكا غندخلوا بشكل سريع للبلاتفورم ديالنا. بيان سور هاد البلاتفورم فيها واحد المجموعه ديال لي زوبسيون كيفاش كنشوفوا لي ريزولطا، لي زانسكريبسيون، لي ريكلاماسيون ريبونس، لاتيستاسيون د ريوسيت سوا ديال دوك سوا ديال ليسونس، يعني كنشوفوها واش يعني واش عندنا ولا واش خرجات يعني من خلال هاد ليكون هذا. دونك حنا اللي كيهمنا هنا هو لي زانسكريبسيون ديالنا، يعني شنو فاش مقيدين هاد العام. دونك كنكليكيو على لي زانسكريبسيون هنا اوتوماتيكمون كيعطيك يعني السيسيون ديال الدوره الخريفيه، كيعطيك اش من سيمستر يعني انت فاش مقيد. دونك كيعطيك اش من جروب فاش كاين، وكيعطيك لي موديول اللي كاينين عندك بالضبط. دونك هذه الحاله ديال هذا الشخص هذا يعني عنده الاس 3 كامله. كاين واحد الحاله اخرى ديال شخص اخر اللي يعني غادي يدخل لهنا ما غيلقى والو. دونك غيقولوا ليه بلي راك انت ما مسجلش هذا العام هذا. دونك هذه الحاله فمن الامكان ديالو انه يدير لا كوريكسيون دانسكريبسيون. بيان سور كيعطيو لو لين باش انه يدير لا كوريكسيون يعني دانسكريبسيون فقط. غيكليكي على كوريكسيون دانسكريبسيون هكا. دونك غيشوف يعني السيمستر دونك اللي عنده فيها المشكل، مثلا اس 3 ولا مثلا نفترضوا ان عندنا مشكل في الاس 5. دونك غنمشيو غنقولوا فوالا حنا خاصنا هذا الموديول هذا الموديول هذا الموديول هذا الموديول. دونك نكوشيو لي موديول اللي كاينين عندنا. ابري يعني كيكليكي على اونفويي هكا يعني الريكلاماسيون كتمشي. دونك ابري كنكليكي على اوكي. دونك الريكلاماسيون من بعد ما كتمشي يعني للسيرفيس انفورماتيك اللي مكلفين بهاد الامور هادي، فهما كيدرسوا الريكلاماسيون ديالنا. ابري في ظرف تقريبا 24 ساعه ولا اقل فهما كيجاوبونا على الريكلاماسيون ديالنا. دونك هذه هي اهم حاجه، اننا الا درنا الريكلاماسيون ديالنا باش نشوفوا الريزولطا ديال الريكلاماسيون ما كندخلوش للميزانسكريبسيون، انما كندخلوا للريكلاماسيون ريبونس. دونك هنا فين كنلقاو الجواب على الريكلاماسيون ديالنا. دونك كتجي لهنا كتلقى لو نون البرينون ديالك، كتلقى لا دات فاش درتي الريكلاماسيون ديالك. بيان سور هذه الريكلاماسيون اللي تدارت قديمه بالنسبه لهذا الشخص هذا. كتلقى السيمستر اللي درتي فيها الريكلاماسيون، وكتلقى لي موديول اللي انت دفعتي باش انهم يعطيوهم لك. هنا كيجاوبوك كيقولوا لك انسكري مثلا بالنسبه لهذا الشخص هذا كان دار ريكلاماسيون يعني قديمه.
اما الريكلاماسيون اللي درنا دابا فبيان سور يلاه درناها باقي ما وصلش الجواب ديالها. دونك الريبونس ديال الريكلاماسيون كيقولوا لك فوالا راك انت انسكري في هادشي اللي قلتي لينا، راه حنا درنا لك لانسكريبسيون في الاس 3 وراه زدناك هاد لي 3 1 و 3 3 يعني هاد لي دو موديول اللي ما كناش عاطينهم ليك، وفوالا الجروب ديالك فهو الجروب 4 مثلا. يعني هادي بيان سور كما كنتكلموا على ريكلاماسيون اللي هي قديمه، ولكن اي ريكلاماسيون درتيها فكيكون الجواب عليها يعني بهذا الشكل هذا. يا غيقولوا لك انسكري وبالتالي راك يعني داكشي اللي دفعتي ليه دونك راه راه سجلوك فيه، ولا كيقولوا لك نو انسكري يعني سواء ان داكشي اللي قلتي لهم يعطيوه لك ما عندكش فيهم الحق، ما عندكش فيه الحق، ولا الحاله الثالثه انهم كيقولوا لك اكسكلو يعني انك اصلا انت ما عندكش الحق انك يعني تسجل هذا العام، وبالتالي عندك يعني محاوله اخرى انك سواء تدفع يعني الطلب استعطاف، سواء انك يعني ما عندكش الحق حتى في طلب استعطاف. دونك اكسكلو، الناس اللي تعطاهم اكسكلو هما الناس يعني اللي يعني ما عندهمش الحق انهم يتسجلوا هذا العام هذا. وبالتالي فواخا جاوبوني قالوا لي انسكري، فإلا دخلت الفيزواليزي ميز انسكريبسيون ما غنلقاش هذاك الشيء اللي انا يعني طلبته، ما غنلقاش يعني كاين هنا يعني من الوهله الاولى. علاش؟ حيت ان لي زانسكريبسيون فانا كيتداروا يعني ماشي دائما، يعني بحال قلتي كيتداروا كل شهر، وبالتالي دائما باش انني ندخل نشوف لي زانسكريبسيون هنا دائما نرد البال اذا كان عندي مشكل وبغيت نشوف واش تصحح ولا ما تصححش، نرد البال لهاد لا دات ديال الميزاجور. فاحنا مثلا في 11/9/2021 ودرنا الريكلاماسيون ديالنا مثلا في 20/9، فاش كندخل لهنا وكنلقى هاد 11/9 فهذا كيعني دائما ان راه باقي ما تدارش الميزاجور، ففقط ننتظر انه يتدار الميزاجور يعني تبدل هاد لا دات وتدار لا دات جديده. هكا ديك الساعه كنعرف بلي راه داكشي اللي تعطاني ولا لا ميزاجور اللي تدارت هي الميزاجور الاخرانيه. وهنا كنتاكد واش صافغي تحل لي المشكل ولا ما تحلش. ولكن فقط تقدر انك تشوف يعني الجواب على الريكلاماسيون فقط من هذا ليكون هذا، فإلا قالوا لك انسكري فهذاك يعني ان الامور راه عندك يعني مقاده. دونك حنا غندوزو للمرحله الثانيه اللي غادي نحاولوا اننا نشوفوا فيها شنو هما الحالات اللي من خلالهم يعني ما كنلقاوش لانسكريبسيون ديالنا يعني دازت بشكل مباشر. علاش؟ فاش كندخلوا كنلقاو لانسكريبسيون ديالنا ما كايناش، وبالتالي ما كنلقاوش الجروب ان سي دو سويت. يعني كاينين هنا بزاف ديال المشاكل اللي كيكونوا واقعين من بيناتهم. دونك غنحاولوا نشوفوا بعض الحالات. فاول حاجه خصنا نردوا البال لواحد النقطه، الناس ديال 2019. فاش كنقول الناس ديال 2019 يعني الناس اللي داروا لانسكريبسيون في 2019. الناس اللي داروا لانسكريبسيون في 2019 باش يعني دوز لهم لانسكريبسيون اوتوماتيكمون في 2021 2022 يعني هذا العام اللي حنا فيه، فخصو يكون فاليدا 7 ديال لي موديول. دونك واضح تقيدتي في 2019 باش يقيدوك هذا العام ولا باش دوز ليك لانسكريبسيون بشكل عادي، فخصك انك تكون او عندك 7 ديال لي موديول. الناس اللي تقيدوا في 2018 باش دوز لهم لانسكريبسيون هذا العام خصك تكون عنده 16 موديول. الناس اللي تقيدوا في 2017 باش دوز لي لانسكريبسيون هذا العام خصك تكون عنده يعني 24 موديول ديجا فاليداها. دونك 2016 فخص تكون عنده 32 موديول ديجا فاليداها باش اننا نقدروا نقيدو يعني ولا ندوزو لي لانسكريبسيون يعني هذا العام هذا. دونك فوالا الناس اللي كيكونوا يعني ما محققينش فيهم هاد الشروط هادو، يعني مثلا هو في 2018 وما فاليداش يعني 16 الموديول، هذا كيعني ان لانسكريبسيون سيستيم اوتوماتيكمون كيحبسها ليه هذا العام هذا، داكشي ما كطلعش ليه لانسكريبسيون. وبالتالي يعني كيخصو يدفع ريكلاماسيون باش انه سواء يعني يدوزو ليه لانسكريبسيون الا كان عنده يعني شي مشكل في دي موديول يعني ما تفاليداوش، ولا انهم كيقولوا ليه راك انت اكسكلو ما وصلتيش لعدد لي موديول اللي خصك انك تفاليديهم. نقطه اخرى فقط نردوا ليها البال هما اننا مثلا ناخذ مثال، هو الناس اللي كيكونوا داروا ترونسفير اللي كيكونوا كيقراو في شي فاك اخرى ابخي جاو مثلا لكليه الادب والعلوم الانسانيه. دونك نفترضوا هذا يعني هذا الشخص هذا تقيد في 2018 ولكن هو تقيد في مثلا في كليه الحقوق، ولكن دار ترونسفير في 2019
دارها لكليه الاداب. دونك هاد الشخص هذا فالانسكريبسيون ولا الحساب ديالو، يعني الحساب يعني اللي غنحسبوا معاه من 2019، ما غنتكلموش معاه من 2018. يعني هذا الشخص هذا واخا تقيد في لافاك اول مره يعني في 2018، فاحنا كنهضروا معاه يعني اش من عام تقييد عندنا يعني في كلية الآداب، ماشي امتى تقيل عندنا يعني في الجامعة ككل، يعني ماشي امتى بدا القراية ديالو يعني في وسط الجامعة. وهذا هو المشكل اللي كيوقع لهاد الناس هادو، يعني كيجي مثلا هو يعني دار لانسكريبسيون في لافاك في 2018، فاش كيحسب ليه السيستم كيبدا كيحسب ليه من 2018، كيقول ليه انت راه خص يكون عندك 16 موديول، ولكن هو اصلا راه بدا في كلية الآداب في 2019 حيت دار ترونسفير في هذا العام هذا. وبالتالي هاد الناس هادو اللي عندهم هاد الحاله هادي ما غاديش دوز ليهم لانسكريبسيون، وبالتالي يعني خصهم يديروا ريكلاماسيون، حيت السيستم كيبدا كيحسب ليه هو من 2018 في حين انه خصو يبدا كيحسب من 2019. وهنا فاش كدير ريكلاماسيون فراه الامور يعني كدوز بشكل عادي، وبالتالي يعني الانسكريبسيون كتقاد لك يعني بشكل مباشر. دونك هذا فيما يخص فقط هذه النقطه هذه. دونك بيان سور يعني من بعد ما كتشوف لي ريزولطا دونك وكذلك كتشوف لي ريبونس ديالك، كتلقى ان الامور راه عندك مقاده، كتشوف الجروب اللي عندك يعني اش من جروب، فما عليك الا انك تمشي للبلاتفورم كذلك اللي عندها علاقه بلي زومبلوا دو طون، كتمشي اللي غنخليو كذلك اللين ديالها لتحت، كتختار الفيليير اللي عندك، ابخي كتختار السيمستر اللي عندك، وهنا كتشوف شنو هو الجروب اللي عندك، وابخي كدير افيشي هكا يعني لومبلوا دو طون ديالك يعني غيطلع ليك، وهكا كتشوف شنو هما الحصص اللي عندك، وكذلك لي بروف اللي كاينين عندك. دونك بحال الشكل مثلا الا خدينا ليكزومبل ديال هذا الشخص هذا، دونك غنلقاو عنده لومبلوا دو طون على الشكل التالي. دونك فوالا هذا فيما يخص يعني فقط هذه النقطة هذه. دونك فوالا نتمنى ان الامور تكون واضحه بالنسبه لكم. عنده شي سؤال ولا شي حاجه باقي ما واضحاش، فما عليه الا انه يخليها لنا في كومونتير، وهكا غادي نحاولوا اننا نجاوبوا عليها في اقرب وقت. دونك غنحاولوا نتوقفوا في هذه النقطه هذه حتى مره اخرى، وفيديو اخر اللي غادي نحاولوا من خلاله اننا نشوفوا نقطه جديده، فكره جديده. الى اللقاء.